اش اخباركم؟ من قلب اسواق السلام كنطلع عليكم من جديد بواحد الفيديو البنات اللي غادي يعجبكم، فيه تخفيضات هميزات، وغادي ن partager معكم داكشي اللي غنتقدى مع الاثمنه وكلشي ان شاء الله. غير بقاو معايا في la vidéo حتى الاخير. كما كتشوفوا هنا هاد les couettes اللي جابوا البنات اسواق السلام زوينين، فيهم الوان مختلفة ومتعدده، حتى القياسات مختلفه. بالنسبة الى عندك الوليدات كاين القياس ديالهم، بالنسبة للنوامس كبار حتى هما كاين القياس ديالهم، وكل واحد الثمن ديالو. كاينه 179 درهم وكاينه 250 بالنسبة للكبار البنات، 250 درهم بالنسبة للكبار. كما كتشوفوا اللوينات، الصراحة اللوينات جريئة وزوينه وغتبدل لك الا خديتي شي وحده منهم. كوني اكيدة ان la chambre ديالك غتبدل وغيتبدل الشكل ديالها وغتعطيك واحد الديكور اللي هو جديد. كما كتشوفوا هادو الكبار البنات اللي كنصور معاكم فيهم خديات وفيهم كويطه دايرين 250 درهم، فيهم هاد ال beige moutarde، هاد ال vert eau، هذاك الموف او الفوشيا. المهم بنات الالوان زوينه، وكاينين حتى هادو البنات دايرين 300 درهم. هادو اللي كتشوفوا في هاد الصفيفر هذا او في هاد الموطارد، دايرين 300 درهم، هما ما كبارينش بزاف. وكاينين الخديات دايرين حتى هما دايرين 109 هكا غير ديكور. وغادي نجيو لل mantes البنات، هاد الشكل هاد اللي كنصور لكم دايرين 400 درهم، فيهم لوينات بزاف. وهاد الكويطات دايرين 650 درهم، ولكن البنات كبارين وغلاض البنات وعندهم double face كما كتشوفوا، داك ال double بحال ديال الحولي والاخر simple. الصراحة زوينين وكاينين بزاف الاثمنه، ماشي غير اثمنه وحده. بحال هذه ديال 450، ولكن ال qualité البنات راه كتبدل على حسب الثمن باش نكونوا واضحين. هنا حتى هي 450 درهم. هنا كاين اللون simple، بغيتي هكا مزوق بالوريدات، الالوان مختلفة. كيف ما قلت لكم هاد الوقيته هذه اللي بغات تبدل شي بيت نعاس وبغات دير ديكور جديد ودير شي اضافه ودير شي لمسه، ما عليها غير باسواق السلام. كاينه اثمنه يعني ما بين وبين، كاينه بين 650، كاينه 450، كاينه 400. المهم التوجه ديالك. وكاينين شكيلات الصراحة اللي ما غتندميش، والبنات هادو راه كيكونوا سخانين، هادو راه هما دوال البرد. وكما كتشوفوا حتى هادو تما ديال 450 درهم. كاين هادي اللي ماشي هي راه ماشي noir، bleu marine كتجي بحال noir. كاين هاد ال gris، كاين هادي اللي فيها الوريدات. المهم البنات الاشكال والالوان مختلفة كيف ما قلت لكم. كاين حتى هاد البوردو، انا تيعجبني هاد البوردو هذا. هادي اللي حداها في الغاية هي زوينة، مدخلين فيها ال beige، ال vert eau، ال bordeaux، زوين هادوك الالوان زوينين كيجيو مواتين مع بعضياتهم. بالنسبة للاثمنه انا كنوريكم البنات كما كتشوفوا 450 درهم، يعني خدي اللي بغيتي. واسواق السلام اكيد معروفين ب les tapis، و les tapis اللي عندهم راه في المتناول البنات ورخاصين، اثمنه جد مناسبة. اللي محتاجه شي حاجة ما عليها غير باسواق السلام، يعني ما كنديروا لا اشهار لا والو، الحقيقة راه هي هذه. وبالنسبة للبلاستيك البنات موجود الخير اللي بغيتوها راه كاين. انا ما صورتش داكشي كامل، انا صورت الحوايج اللي غنتقدى واللي فعلا بانت ليا فيهم كاين ال solde، وجيت نقلب على واحد الحاجة هانتوما غتشوفوها معايا. واخا ما لقيتش داكشي اللي بغيت ناخذ واحد la vaisselle، ولكن الصراحة البنات ما لقيتش داكشي اللي بغيت. كاين داكشي قليل، يعني كاينين يعني محسوبين البنات. وهذه بالنسبة للناس اللي ساكنين في السكن الاقتصادي وعندهم هكا شوية الضيق، هاد la machine هادي دايرة 4000 درهم. هاد la vaisselle هادي زوينة، علاش؟ لانه ما عندهاش العرض، عندها الطول، يعني فيها الطول البنات وما فيهاش العرض، يعني اقتصادية في المساحة. صراحة زوينة البنات. المهم اثمنه راه كتشوفوا على عينيكم. ان شاء الله ملي نحط عيني على شي حاجة غادي نصورها معكم، واكيد خلوا لي في التعاليق شنو هي الماركة اللي مزيانه وعطوني الاثمنه، نعول لكم في هذه القضية. المهم كما عارفين كلشي فرحان مع المنتخب، واسواق السلام كذلك هي فرحانة. وهنا ولدي ضروري كيغتنم الفرصة باش يدير الحلم ديالو، العشق ديالو هو الكره يا البنات، كيموت على الكره. المهم ان شاء الله نفرحوا اكثر واكثر مع المنتخب ديالنا. وهنا جيت للدار البنات نوريكم الكويطه اللي خديت هاد اللوين هذا الموف الفوشيا انوي. مهم هكا، وحاولت انني نحطو حدا الضوء الطبيعي باش يبان لكم اللون الحقيقي ديالو. وهنا كانت بانت واحد الشميشه من بعد هاد الشتيوه اللي رحمنا بها الله، الحمد لله على كل حال كيف ما كتشوفوا. وحاولت انني نصورها لكم حدا الشميشه باش تشوفوا اللون الحقيقي. ها انتم البنات اللون زوين. كيبدل لك، يعني كتبدل la chambre ديالك كامله. غير زعمي، غير كوني جريئة في الالوان، راه ما تخافيش. المهم هذا هو القياس كما كيبان لكم، القياس ديال الخديه 50 على 70 standard، الخديه العادية البنات كتجي على هذا الشكل. وصراحة كنت حقرتهم في الاول بيني وبينكم، ولكن فاش فتحتهم وقلبتهم جاوني زوينين البنات. الثوب ديالهم متقون مزيان مجموع، وحتى هذيك الخياطة اللي كتكون من الوسط، يعني البنات حتى ديك اللاواط ولا باش معمرنو من الداخل كيبقى مجموع. وصبناه ما يبقاش داك الدخلاني كيلعب. علاش؟ لانه كتكون الخياطة دايزه الوسط، دايزه مع الثوب كامل، كيبقى كل حاجة في بلاصتها. المهم ها نتوما كتشوفوا المخدة او الخديه، تيجيو هنايا جوجات كيف ما كيبان لكم. هنا درت لكم يعني خليت الفيديو ما سرعتوش باش تشوفوا مزيان وتاخذوا فكرة. اللي ما شرا يتنزه، واللي ما شافش واحد الحاجة ياخذ عليها فكرة مسبقة. الا وحده مثلا مشات بغات تقدى كتكون déjà عندها فكرة وعارفه اشنو كاين، كتمشي نيشان بعينيها مغمضين كتقول يا هادي يا هادي. متفقين معايا البنات ياك؟ المهم غندوز نكمل لكم باش تشوفوا القياس ديالها. بالنسبة للحجم ديالها البنات، هادي 2 متر 40 على 2 متر 20، هادي 250 درهم. والالوان كيف ما قلت لكم فيها ال vert eau، فيها داك الباج، كاينين لوينات فيها اللي بغيتي الموطاقد كاين. انا خديت هذا، قلت نبدل شويه، نخرج على شي لون اللي ما عنديش كاع ونعطي واحد اللمسة جديده. المهم هذا هو الشكل وهذا هو القياس. وان شاء الله فاش نقاد la chambre البنات نبدل ليها سميتو غادي نشاركها معكم اكيد. هنا جيت نشوف لقيت عندي تاني واحد الموف، يعني حطيته معاه جا شوية مواتي. نتوما غتشوفوا في واحد الصورة كيبانوا شوية مقاربين، يعني كتدير ال dégradé ديالو. هانتوما البنات كتجي على هذا الشكل هذا. وهنا البنات كنت بغيت ن partager معكم شحال هذا وما جاتش الفرصة، درتها في هذا الفيديو. كنت في مرجان، ربحت هذه في مرجان البنات. كنت خديت واحد الماطله، واكيد فاش كتاخدي شي حاجة هكا غالية وكيكون واحد الثمن اللي كيكون شوية طالع، اكيد يعني كتكون شي مناسبة ديال مثلا عيد ميلاد ديال مرجان او راس العام، ضروري ما تاخدي شي cadeau. وهذا ال cadeau اللي ربحت معاهم هو هاد الكويطه البنات. الصراحة كيف ما كتشوفوا الجودة ديالها زوينة بزاف، معاها جوج خديات في ال blanc كما كيبان لكم، حتى هما كبارين، حتى هما البنات غادي يكونوا 50 70 standard. والثوب ديالهم رطب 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 بزاف البنات. انتم كتشوفوا راه تيبان لكم الملمس، المهم غير من الشوفه راه غتحسوا ان الثوب كيبان لكم رطب وزوين البنات. يعني هذا واخا تغلفي به غير شي حاجة وتغلفي به شي مخده وتعاودي ديري هكا شي وحده اخرى الا ما اقتنعتيش به بزاف كشكلا. المهم ما علينا، حنا راه غير ربحناها البنات. انا كنت قديت وعطاوني ال cadeau ديالي، هذا هو ال cadeau اللي خديت من عندهم، حيت قديت من عندهم ماطله. وكتكون ماطله كل ما خديتي شي حاجة طالعه في الثمن كل ما كيعطوك شي cadeau، هذه راه معروفة عند مرجان. المهم ها نتوما كتشوفوا الجودة ديالها زوينة بزاف، ثقيلة، الكبر كبيرة البنات، حتى هي نفس القياس. وكيف ما كتشوفوا ديك الخياطة اللي دايزه وسط ديك اللاواطه ولا ديك باش كتكون معمره من الداخل تتعجبني. علاش؟ نهار اللي كتصبنيها ما كيبقاش داك الشيء الدخلاني، العمارة ديالها كتبقى معزولة بوحدها، لا كتجي زوينة. المهم غنتقاسم معكم حتى هاد الفوطه اللي كنت خديت، هادشي اللي غنوريكم دابا ديال اسواق السلام. وغنوريكم واحد الحاجة ديروها في بالكم ان شاء الله فاش تمشيو للمرجان. هاد الفوطه هادي البنات هي خديتها زوينة عجباتني، وما عرفتش علاش تيعجبوني الفوطات غير في البيض. شي وحده فيكم تقول لي واش نتوما بحالي. المهم انا تيعجبوني الفوطات البيضين، غتلقاو عندي بزاف منهم، كنبدل ليهم غير ديك الشكل كيكون ديك الباندا. وهنا البنات كنت خديت هادو الوليدات، هادو خديات، هادو 60 على 60، كيجيو مربعين البنات كبارين. هادو والله ما عقلت على الثمن، ما عقلتش على الثمن مزيان، واش وقيله 25 درهم الوحدة يمكن باش خديتهم، يمكن 25 درهم. هادو بوحدهم، هادو زوينين البنات، خديتهم في هاد اللون. دائما انا كناخد كل حاجة كناخد منها جوج باش كيبقاو يجوا بحال بحال. وهاد les draps هادو ديال بلاصة 90 على 2 مترو، راكم عارفين ديال بلاصة وحده، حتى هما خديت منهم جوج، يعني بحال كل drap معاه مخده ديالو. وهذه البنات خديتها بالنسبة للناموسيه الكبيرة، قياس مترو 60 على 2 مترو. انا عندي مترو 60 في العرض ديال الناموسيه، كتكون شوية زايدة على العادي على ال standard. خديت ليها هاد ال drap هادي. وهنا البنات اللي بغيت نقول لكم، فاش تمشيو للمرجان بالنسبة لهادو البنات، راه البلاصة اللي كيكونوا فيها المخدات وكيكونوا هادو كيكونوا promotion، ردوا ليهم البال. مرة مرة كيديروا جوج ب10 دراهم، بحال دابا جوج خديات ب10 دراهم. والله البنات ال qualité ديالهم تفنه وزوينه. انا راه خديت بزاف، غير كنديرهم في واحد البلاستيكه، بقيت كنقلب ما لقيتهمش، ما عرفتش راسي فين تلفتهم. اما انا خديت مع شي 12 وحده ولا اكثر. صراحة انا تيعجبوني، كنبغي هكا الغشاوات ديال المخدات. وها نتوما كتشوفوا عن قرب كيفاش دايرة هذه. دابا بحال طلعت لي غير 5 دراهم، وشوفوا البنات كي دايرة الثمن ديالها وشوفوا الشكل ديالها، يعني رخيصة بزاف، بحال فابور، كتاخدي جوج بثمن وحده ب10 دراهم. مهم مرة مرة كيديروها، غير مرة مره. مهم فيديو ديالنا هنا غادي سالي.